ما خليت دوايات، ما خليت عشوب، كنت تنحس بواحد الضيق التنفس والام في الصدر ديالي. حاسه الشم مشات لي وحاسه الذوق حتى هي مشات لي البنات. عرفتوا راه بهاد الوصفه الحمد لله رجعت صحتي حسن من الاول. والله العظيم اخوتي هاد الوصفه هذه راه تتعزز المناعه وتتقضي على الفيروسات. هاد المشروب اخوتي راه غني بالفيتامين سي، ديروها حتى لوليداتكم الصغار. عرفتوا اخوتي والله ثم والله هاد الوصفه راه خطيره خطيره بزاف في تعزيز المناعه. عرفتوا اخوتي راه ما درت الدوايات كاملين دزت عليهم وحتى حاجه ما عطاتني نتيجه. ومع هاد الوصفه هذه هي الاخرى ليا والحمد لله عطيتها لبزاف تاع الناس وحتى هما نفعتهم. راه تتقوي المناعه، تتحيد الكحه وتتحيد الصداع تاع الراس. وصفه فعاله يا البنات. تنتمنى منكم تبارطاجيو هاد الوصفه مع اي واحد مريض الله يشافيه ان شاء الله. وكل واحد راه مريض وهذا الفيروس هذا راه ما خلى حتى شي واحد، راه خطير وخايب بزاف بزاف صعيب. يعني كل شي مريض ما كاينش شي واحد اللي تتهضري معاه وتيقول لك انا صحيح. كل شي الله يحفظ مريض بهذا المرض هذا. هذا الفيروس راه خايب بزاف بزاف. المهم البنات هاد الوصفه هذه غادي تجربوها وغادي نقول لكم ان شاء الله الطريقه كيفاش غادي ديروها، كيفاش انا درت ليها. المهم البنات بالنسبه لي انا كنت مريضه، يعني كنت تنشربو كل نهار يوميا. وبالنسبه للناس اللي ما مراتش وخايفين يمرضوا غادي تشربوا اخوتي 3 المرات في السيمانه، يعني 3 المرات في الاسبوع. اللي مريضه تشربوا كل نهار مده اسبوع وان شاء الله غادي تلاحظي الفرق. يعني غادي يرجع لك الشم وغادي يرجع لك ان شاء الله الذوق وغادي ترجع لك صحتك احسن من الاول. المهم الغزالات ديالي انا خديت ليمونه. المهم غتاخذوا ليمونه يعني تكون نافله، غادي تشدوها وغادي تغسلوها وغتقطعوها على النص. انا غادي نوريكم غير كميه قليله باش نوريكم ان شاء الله الطريقه. ما ديروش البنات واحد الكميه اللي تكون كبيره وتخليوها حتى لغد ليه، لا خاص كل نهار تجدوا هاد الوصفه. غير جربوها البنات هاد المشروب كما قلت لكم راه غادي تشكروني ان شاء الله وغادي ترحموا لي عليه الوالدين. عرفتوا البنات راه خطير خطير والله العظيم البنات. راه تيعزز المناعه، راه احسن من الادويه تاع لا فارماسي. راه الدواء تاع لا فارماسي ما بقى تيدير حتى شي حاجه. كما قلت لكم انا راه كنت مريضه وما خليت ما درت الادويه كلهم جربتهم ما خليت عشوب اللي سمعتها تنديرها. وبهذا المشروب هذا هو الاخر ليا تيعزز المناعه وتيقويها. عرفتوا البنات راه خطير خطير بزاف بزاف، راه معجزه والله العظيم البنات. غير بارطاجيو هذا الفيديو مع اي واحد تتعرفوه غادي ان شاء الله تاخذوا اجر كبير والله العظيم البنات. حتى غادي ان شاء الله تاخذوا اجر كبير اقسم بالله البنات. حتى هذا المشروب هذا تيعزز المناعه، راه كله فيتامين سي. وتتعرفوا البنات الفيتامين سي في هذا الوقت هذا تاع البرد راه ضروري خاصنا نشربوه بلا ما تشروا البنات المكملات تاع الفيتامين سي. ما عليكم الا بهذا المشروب هذا. ودابا الحمد لله راه موجود الحامض وموجود الليمون، يعني كاينين دابا تبارك الله ما شاء الله. ديروا اخواتاتي هذا المشروب راه غتكسبوا مناعه طبيعيه احسن لكم من دوك الادويه تاع لا فارماسي. المهم البنات كما شفتوا معايا انا خديت نافله برتقاله كبيره وشديتها وقطعتها على النص وعصرتها. ودابا خديت حامضه كما تشوفوا معايا غادي نقيها حتى هي، غادي نحيد لها القشره ديالها. وضروري البنات تحيدوا لها داك اللب اللي تيكون بيض هذا، هاد القشيره البيضاء ضروري تحيدوها، حيدوها كامله يا البنات باش ما يجيكمش داك المشروب يكون مار، يعني ما تجيش فيه المروريه. يلا البنات جمجموا لي هاد لا فيديو. بغيت هاد لا فيديو يطلع ان شاء الله، راه كاينين بزاف تاع الناس اللي مرض، بغيت الناس يشوفوا هاد لا فيديو باش ان شاء الله يديروا هاد الوصفه هادي. وانا يا البنات راه كنت مريضه، انا وحده من دوك الناس اللي مرض. المهم البنات انا راه كنت مريضه ومريضه بزاف بزاف والحمد لله تشافيت وتعافيت اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد. وحتى الناس اللي مرض الله يشافيهم ويعافيهم. المهم البنات هاد الحامضه غادي نشدها كما تشوفوا معايا، غادي نحيد لها دوك العظيمات. انا حيدت لها القشور ديالها وحيدت لها حتى ديك القشره البيضاء. ديك القشره البيضاء يا البنات راه اللي خليتوها غادي يجيكم هذا المشروب مر، فلهذا حيدوا ديك القشره البيضاء وقطعوا هذا الحامض هكا طريفات صغار كما تشوفوا، وحيدوا دوك العظيمات حتى مر تيجيبوا المشروب مر. المهم غادي تنقيو ديك الحامضه مزيان مزيان والعصير تاع الليمون كما تشوفوا راه عادي. المهم راه مشروب عادي طبيعي ولكن راه مليء بالفيتامين سي. عرفتوا البنات راه فاش تكوني مريضه راه اللي سمعتيها تديريها، اي حاجه كيف ما قالوها لك تديريها. المهم البنات انا راك اي حاجه قالوها لي ما خليت دوايات ما خليت عشوب ما خليت حتى شي حاجه، اللي سمعتها درتها. وحتى ديك العرقه اللي تيديروها في الكوكوت حتى هي درتها. ولكن الحمد لله والشكر لله بهذا المشروب هذا لقيت صحيحتي. المشروب هذا اخوتي هو اللي عتقني، وبغيت انا بزاف تاع الناس بغيتهم يشوفوا هذا لا فيديو باش ان شاء الله يستعملوا هذا المشروب هذا ويعالجوا روسهم ويحيدوا الادويه.
راه ما تتنفع بوالو. بغيتكم البنات تعزوا المناعه ديالكم بهذا المشروب هذا. وثالث مكون اللي هو ضروري وتتعرفوه بانه مضاد للاكسده وكذلك مضاد للالتهاب، تيحارب لنا الانفلونزا ونزلات البرد. لحقيت السكينجبير تيسخن لنا الذات وتيحارب لنا الانفلونزا. كيف ما قلت لكم البنات راه الحمد لله على كل حال، ما كاينش شي واحد في هذا الوقت تتسوليه وما تيقولكش انا مريض، والحمد لله على كل حال. المهم البنات غادي ناخذ سكينجبير طري. سكينجبير طري البنات، ماشي سكينجبير بودره، سكينجبير طري. غادي ناخذ غير واحد شويه منه، يعني غير طريف صغير، ما غاديش ناخذ واحد الكميه اللي تكون كبيره، غير واحد طريف صغير هكا. وغادي نقيه مزيان وغادي نقطعوه هكا طريفات صغار. والله العظيم البنات حتى هذا المشروب راه واعر خطير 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 بزاف. فاش ان شاء الله غتجربوه راه غادي ترحموا ليا الوالدين عليه. ودابا بعد ما قطعنا داك سكينجبير طري ضفتو على داك العصير تاع الليمون وديك الحامضه اللي شديناها وقشرناها ونقيناها من العظيمات ومن ديك الجلفه البيضاء. المهم البنات غادي ناخذ هادشي كامل وغادي نديروه في الخلاط الكهربائي. نتوما البنات الا عندكم الميكسور ديروه فيه وطحنوه، الا عندكم الخلاط الكهربائي طحنوه فيه. المهم البنات انا غادي نديروه كما تتشوفوا معايا في الخلاط وغادي نطحنوه مزيان. ضروري البنات طحنوه مزيان حتى تيولي لكم على شكل عصير، باش داك الحامض يتطحن لينا مزيان وكذلك داك سكينجبير يتطحن لينا مزيان باش يعطينا المفعول ديالو في هذا المشروب. ودابا غادي نجيبوا الصفايه، ضروري ما تصفيوه باش داك الحشلف ديالو تحيدوه. وانا يا البنات هذا المشروب راه ما شربتوش غير بوحدي، راه عطيتو حتى لوليداتي واخا باقيين صغار تيشربوه، راه فيه واحد المذاق زوين البنات. والله العظيم البنات حتى هذا المشروب راه غزال كما شفتوا معايا. انا راه عطيتو حتى لوليداتي كانوا فيهم نزلات البرد، يعني كانوا حتى هما مرض وعطيتو ليهم. هذا المشروب يشربوه الناس الكبار والصغار، واللي شربوا ان شاء الله غتولي ليه صحته بحال العود ما شاء الله وتبارك الله. المهم الا شربتوه ووليتوا لاباس ما تنساوش دعيو معايا البنات بشي دعوات على الخير، الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا البنات مني بديت لا فيديو وانا تنشكر في هذا المشروب هذا، لحقيتاش راه هو اللي عتقني البنات. والله العظيم البنات حتى مشروب غزال واعر خطير. ان شاء الله فاش غتجربوه كما قلت لكم راه غترحموا لي عليه الوالدين. غير حاولوا تبارطاجيو هذا لا فيديو قد ما لقيتو يا البنات بارطاجيوه. كاينين بزاف تاع الناس اللي مرض وتيشريو الادويه وما دارت لهم حتى شي حاجه. علاش بغيتكم تبارطاجيو هذا لا فيديو باش الناس ان شاء الله تستافد. كما قلت لكم انا ما خليت دوايات، ما خليت عشوب، ما خليت ما درت، والحمد لله جاب لي الله الشفاء على هذا المشروب هذا. وهذا المشروب البنات انا راه شربته يومين متابعه، والله العظيم البنات حتى رجعت صحتي مزيانه احسن من اللي كانت. حسيت براسي بانني وليت تنشم، وليت تنذوق، وليت تنتنفس مزيان. المهم البنات انا درت معلقه تاع العسل الحر، ضروري البنات ديروا واحد المعلقه تاع العسل الحر في هذا المشروب. واللي تتبغي الحلاوه تقدر تزيد، واللي ما تتبغيش الحلاوه يعني تحيدو، بحال الناس اللي فيهم السكر بلا ما يديروا العسل تقدروا يشربوه هكاك. دابا ان شاء الله غنعطيكم الطريقه. المهم البنات بالنسبه للناس اللي مرض، الا كانت شي وحده فيكم مريضه تشربوا كل نهار يوميا، تشرب كاس في النهار. وبالنسبه للناس اللي ما مرضش وبغى يعزوا المناعه ديالهم بقاو تستعملوه 3 المرات في الاسبوع، يعني نهار نهار لا، وغادي تشربوه باذن الله وغادي تحسوا بصحتكم ان شاء الله ولات بخير وعلى خير. ما غادي تبقى عندكم ان شاء الله حتى شي حاجه. واللي مريض الله يشافيه، واللي صحيح الله يعطيه صحيحته.